ملعونة بأم الفراعنة والرومان والأمويين والعباسيين والفاطميين والأيوبيين والمماليك والعثمانيين ونابليون ومحمد علي والمملكة البريطانية وفؤاد وفاروق ويسقط يسقط حكم المصرف. يا مساء البونجور، يا مساء الكومون تاليفو. كل فيلم ومسلسل وبرنامج واعلان ودرس وكتاب ومؤسسه وشيخ واب وام لازم يفكرونا ان الانسان بطبيعته اناني وطماع، ولولا الحضاره المتحضره باستقرارها المستقر وحداثتها الحديثه كان زماننا بنتصرف بهمجيه وعشوائيه واستفاله جنسيه. معلش بقى، تعالى ناخد خطوه لورا علشان حدوته الانسان دي مسليه فشخ، ومن تاريخنا هنفهم احتماليات مستقبلنا. من حوالي 4 مليون سنه بدات انواع من القرود العليا تمشي على رجليها الاثنين، وده تطور عظيم لانه حرر ايديهم من مهمه المشي، ومن ساعتها يقدروا يصنعوا ادوات ويشغلوا مخهم مع ايديهم في التفاعل مع الطبيعه، ودي بدايه العمل. من حوالي مليون سنه ظهر الهومو ايركتس او الانسان المنتصب، اللي هو الانسان البدائي، شبهنا قوي بس من غير العلم التراكمي اللي ورثناه وجمعناه على مدار المليون سنه دول، والعمل بقى جماعي زي النهارده. من حوالي 150 ألف سنة تطور الهومو سيبينز اللي هو احنا، يعني لو شفت تقول محمد جرجس اللي مسقط على كشك الناصية عادي، وكان في كذا نوع بس انقرضوا واتبلعوا واحنا اللي صمدنا. يعني ساعتها كنا عايشين في مجاميع صغيرة بنقطف ورد وزرع وجوز واي مصلحة تطرحها الاشجار والاراضي اللي بنعدي عليها، بالاضافة طبعا لصيد السمك والحيوانات. المجتمع البدائي ده كان متعاون في كل حاجة، العمل تشاركي والوعي جماعي، بناخد القرارات سوا ومع بعض في الحلوة والمرة، وانا وابن عمي على غريب، مش علشان احنا طيبين وغيرنا اشرار، لكن ببساطة كل واحد عايز مصلحته لازم يتعاون علشان كلنا نعيش، والا هنموت كلنا ويا فرحتي بانانيتك. ده انت لو ما بتفكرش غير في نفسك هتشيل بقية المجموعة فوق دماغك، لان بقائك من بقائهم. يعني مفيش طبقات ولا فروقات، ومفيش ملكية خاصة، لان الحقيقة ده مفهوم غريب فشخ. يعني ايه ارسم خط وهمي على حتة ارض واقول دي بتاعتي امشي اطلعوا بره؟ طب تمام، احنا هنصطاد لنا عجل مدهن ونشوحه على النار ونعضعض فيه بمزاج، ونرمي لك العظم بره عشان ما يجيش على الارض بتاعتك، ويبقى ورينا هتاكل منين. ما هو اللي بيفكر ينسحب من المجموعه هيضر نفسه وهيضرهم ويضعفهم وهيموت ومش هيورث لنا غبائه. وكانوا بيتحركوا على طول لانك بتخلص الاكل اللي الارض طرحته فلازم تنقل، غير طبعا الفيضانات وشقلبه الجو والحياه صعبه. والستات ما كانوش بيخلفوا كتير لان حوار الرضاعه والحمل ده عائق في الحركه، وهم كانوا بيشتغلوا زيهم زي الرجاله، واهميتهم في المجموعه زي الرجاله بالظبط. الواحد من ذكوريته النهارده صعب يتخيل، بس كان فعلا في مساواه ما بين الراجل والست. الفرق الوحيد ان مطلوب من الست تخلف مره ولا مرتين، وعلشان بتحمل ممكن تركن فترات قصيره، بس غير كده صباحه. من 10,000 سنه تقريبا اكتشفنا الزراعه. الثوره الزراعيه دي غيرت تاريخ البشريه ومستقبلنا، فجاه بقينا بنسيطر على الطبيعه بدل ما هي اللي بتسيطر علينا. بمجهود اقل بنزرع اكل اكتر واطعم من اللي استغفر الله اللي كنا بنبلعه زمان ده. والاهم اننا بطلنا فرق على الفاضي واستقرينا في اماكن الميه والاراضي الخصبه، بقينا بنراعي غنم ونربي بهايم، مجموعاتنا كبرت وبقت الستات تخلف اكتر. الطفره جت مع الوفره، والوفره جابت لنا طبقات. دي اللقطه التاريخيه المهمه فشخ. بدل ما ننتج اللي محتاجينه يومها بقينا بننتج اكتر ونخزن. يعني مش الكل محتاج يزرع، عندك شويه يزرعوا، شويه يمسكوا الخزنه، شويه يحرسوا المخزون، ومع الوقت شويه تخصصوا اكتر في صناعه الادوات الزراعيه والحربيه وهكذا. بما ان مش كلنا لازم ننتج الاكل، بقى في تقسيم للعمل واختصاصات متعدده، يعني اختلافات لحد هنا وامان واصلي. بس الوضع اتغير يا برايز، لان اللي واقفين على الخزنه بقى عندهم قرارات اهم من الباقي، لان هم اللي بيقطعوا ويوزعوا، هم المسؤولين عن الموارد، هم اللي بيخططوا المشاريع اللي بتمس المجتمع ككل. يعني مثلا لو عايزين نمد ترعه، الشباب اللي على الخزنه يبحبحوها ويقبضوا الرجاله اللي هتحفر على ما بقيتنا يكملوا زراعه وهكذا. والاهم ان الاول مره لازم حراسه بجد. قبل كده ما كانش في حاجه يتخاف عليها، ما الحال من بعضه، بس دلوقتي شقى عمرنا في المخزون ده، والعيال الصيع اللي في المناطق السو اللي حوالينا ممكن يطبوا علينا في اي وقت، واللي ماسكين سلاح علشان يحرسوا المخزون بيستخدموا نفس السلاح علشان يطبقوا النظام. وطبعا بالتدريج بقى ليهم اولويه في الاكل، يعني مسؤول الاداره بشويه اكل يخلي المسلحين يفرضوا قوانين ما تعجبش كل الناس، بس كله بفلوسهم وسلاحهم ومزاجهم. المخازن تحولت لمعابد لان ثرواتنا مقدسه، ومسؤول المخزن اصبح كاهن اقرب لربنا عن بقيتنا، ومع مرور الزمن بقى بيبيع نفسه على انه ربنا شخصيا بسلطته الدينيه، والمخزون اللي تحت ايديه والحراس اللي مأجرهم بقى مسيطر تماما على المجتمع اللي ما بقاش صغير زي زمان. وهي دي نشأة الطبقة الحاكمة. هل الناس دي كانت شريرة؟ اطلاقا. الموضوع ما فيه ان اتخلقت الطبقة الحاكمة اللي مصالحهم ضد مصالح بقيتنا. انتقلنا من مجتمع كلنا فيه مصالحنا مشتركة وغصب عننا لازم نتعاون، لمجتمع طبقي في فوق وفي تحت، قوي وضعيف، مستغل ومستغل. ولو الراجل بيستغل ايراد فالست 24 ايراد. بقالنا اقل من 10,000 سنة بس عايشين في طبقات، ومع الطبقات الحضارات، التجمعات بقت قرى، القرى بقت مدن، والمدن بقت امبراطوريات.
وابتدينا الحضارات في نفس الوقت في كل حته من غير ما نكلم بعض، بس علشان البيض اللي مقتنعين ان حضارتهم وثقافتهم ارقى من بقيه خلق الله. خد عندك الحضاره الفرعونيه مثلا، واحده من اقدم حضارتين على الكوكب، وحاجه كده شغل بازارات خان الخليلي ونفرتاري للسياحه خالص. ابتدت من 5000 سنه على النيل، وعلى مدار 3000 سنه حصلت شقلباظات في الطبقه الحاكمه. فراعنه ابوا وفراعنه وقعوا، اسره تصبح على اسره وعصر يمسي على عصر، لكن اللي فضل ثابت ما بيتغيرش كان استغلال عامه الشعب وتراكم فائض الانتاج. الفلاحين والعبيد بيطلعوا المصلحه للمجتمع كله، والطبقه الحاكمه تاخد الفائض علشان تطلع باهرامات ومعابد. هي مبهره فعلا، لكن الحقيقه المره ان كل رموز الحضاره الفرعونيه الفشيخه بتاعت الافلام الوثائقيه دي اتبنت بعرق ودم مئات الالاف من البنايين والعبيد، والتاريخ بينسبها لفرعون وهو قاعد في بيتهم مش للي بنوها بجد. الاثار دي عظيمه، لكنها توثيق لكم عنيف من الاستغلال، ودليل على فقد الانتاج اللي كان متاح. وبدل ما يستفيد منه كلنا، الفرعون يؤمر بمبنى خرافي على اسمه يتمنظر بيه وسط اصحابه الفراعنه، والباقي يموت من الشغل والارهاق. حاجه تعيسه فشخ. وبقى جيم من ناحيه عندك الفراعنه ومعاهم الكهنه والكتبه وقاده الجيوش، وعلى الناحيه الثانيه الاغلبيه الفلاحين والحرفيين والعبيد اللي بينتجوا الثروه كلها وما بيشوفوش غير اللي يدوب يقضيهم لتاني يوم علشان يرجعوا يزرعوا ويبنوا تاني. النهارده لما تزور معبد وتشوف رمسيس ولا مينا ماسك فقره من قفاهم بيقطعهم، بتحس بفخر وانجاز بتاريخنا وحضارتنا. قمه الضحك ان يبقى عندك الثقه انك لو كنت عايش وقتها كنت هتبقى الفرعون اللي بيفرم بايد واحده، وانت اصلا حفيد البشر اللي بيتمسح بكرامتها الارض منه. احنا بس بنحب نصدق ان احنا في الماضي والمستقبل احنا الحكام والاغنياء، والحاضر بس هو اللي قلش وطلعنا فيه فقراء. احنا مش احفاد الفراعنه، دول ولاد 60 كلب. احنا احفاد الفلاحين والعبيد اللي صمدوا وعاشوا رغم الاستعباد والاستغلال، وبكل فخر واعتزاز. بدل ما نتفشخر ونقول ان احنا حضاره الاف السنين اتعصرنا فيهم، ما نحكي عن اول اضراب في التاريخ المسجل، اضراب عمال المقابر في وادي الملكات اللي ما سكتوش على حقهم في مواجهه الفرعون من اكتر من 3000 سنه. هم دول فخرنا. اكتر من 95% من تاريخنا كبشر واحنا سواسيه. بس الطبقه الحاكمه دلوقتي بتبيع لنا ان طول عمرنا طبقات، وان الانسان جشع بطبعه. عايزين يفهمونا ان حصلت احداث كتير في تاريخنا وصلتنا للرأسمالية الصناعيه في اخر 200 سنه، بس مفيش حاجه هتحصل تاني ولا في اي حاجه ممكن نعملها خالص علشان نكمل ونوصل لعالم مختلف. يعني بالنسبه لهم التاريخ وقف عند الرأسمالية. شوف الصدف بلح طبعا. التاريخ مكمل والمستقبل هيكون مختلف، ونقدر نتجاوز الطبقات. قامت حضارة الفراعنة واتهدت، وجي بعديها اسكندر من مقدونيا واحتل مصر، وأسس مدينة وسماها الاسكندرية على اسم دلعه، على أساس إن هو اللي كان بيحارب ولوحده، وهو اللي كان بيرصف شارع النبي دانيال. الرومان نطوا بالسلاح ومصر بقت سلة غذاء الدولة الرومانية. الحمد لله. يعني فلاحيننا كانوا مستغلين لدرجة ان محصول الفقراء كان بيأكل نبلاء الرومان في الامبراطورية كلها، واحنا جعانين. جيوش المسلمين اخذت مصر من الرومان لحساب طبقة حاكمة برضه، ساكنين قصور وبيلموا فلوس قد كده، والشعب بيتهان وبيبات في الشارع. دولتنا غنية، بنزرع وننتج اللي يكفينا وزياده، بس ما بنشوفش منه حاجه. محدش حكم مصر غير عشان يشبرق نفسه على حسابنا. هم فالحين بس يسموها حضاره ويعلمونا نتفشخر بيها قدام الاجانب، وهي مش حضاره، هي استغلال، واستغلال قاسي. وكل طبقه حاكمه بتبني على استغلال اللي قبليها. وكل الانجازات الحضاريه اللي في اي امبراطوريه في العالم كانت ممكنه علشان الملايين اللي بيشتغلوا وبينتجوا بيحطوا قرش مستغل على عرق المستغل ويبنوا ثروه. كل مادة والفلوس بتزيد، وفرق القوة بيوسع، والنهب بيتكثف، والطبقة الحاكمة بتراكم ثروات فوق واحنا بنراكم فقر تحت وبالناظر. سنة 1492 الأوروبيين بدأوا احتلال أمريكا الجنوبية والشمالية وقسموها ما بينهم. شحنوا سفن وسرقوا كل اللي نفسك فيه، فضة، سكر، تبغ، قهوة، أي حاجة لقوها قدامهم عبوها. وكمان نهبوا أهم سلعة في تاريخنا، قوة العمل. استولوا على أفريقيا وخطفوا 11 مليون بني آدم، وشحنوهم وباعوهم كعبيد وعملوا ثروات عملاقة. وبعدين كل العبيد دول اشتغلوا على الأراضي بالقربات، وطلعوا فائض إنتاج خرافي للأوروبيين والأمريكان. كم الثروات اللي رقموها مرعبة. علشان كده مش صدفة إن كل الدول اللي احتلت واستعبدت غنية فشخ، واللي احتلت فقيرة. وعلى فكرة لغاية النهاردة أكتر من نص الإنجليز بيفتخروا بالإمبراطورية، وشايفين إن الدول اللي احتلوها استفادت. أنت متخيل؟ محمد علي وأسرته أسسوا الدولة المصرية الحديثة والجميلة والبامبي بالسخرة والفقر والجوع. استوردوا الرأسمالية، ولما بدأوا يأسسوها في مصر
انجلترا هوب احتلتنا بكل رشاقه ولياقه وسلاسه، وزي اي مستعمر ما جاتش تعمل علينا نمره انها طبقه حاكمه لوحدها واحنا كلنا محتلين، لا، بتاخد طبقه البشوات اللي في اعلى الهرم وتنصص معاهم. عشان كده الاشكال اللي زي طلعت باشا حرب اتمنجهوا اخر حاجه من الاحتلال الانجليزي، اسس بنك مصر ومصنع غزل المحله تحت الاحتلال، واستورد مكن خرده من انجلترا برخص التراب، شغل عليه عمال فقراء من الريف كانوا بيموتوا منه عادي وهو بيكيش. تاريخهم بيصوره كبطل قومي، تاريخنا بيفضحه لانه ابن 60 كلب هو كمان. بس دلوقتي لاول مره في تاريخنا كبشريه الحل موجود. الفلاحين زمان كانوا منعزلين عن بعض، العبيد ما كانش عندهم اي ادوات، الاقنان ما كانوش بينتجوا سلع بتمشي السوق، لكن دلوقتي بفضل الرأسمالية عندنا الطبقة العاملة اللي متمركزة في أماكن العمل، وبيقسموا العمل ما بينهم وبيطلعوا أو يمنعوا فقد القيمة، هم اللي يقدروا يعبروا بينا لمجتمع متجاوز الطبقات. اسبانيا احتفلت بعيدها القومي 12 اكتوبر اللي فات، بيحتفلوا بالحضاره الاسبانيه العظيمه والامبراطوريه المجيده، وكل سنه بيقفلوا الشارع الرئيسي اللي عندهم في مدريد زي صلاح سالم عندنا كده، وبيحضر الملك شخصيا واعلام اسبانيا في كل حته فيك يا بلد، وهاتك عروض عسكريه ومنظره حربيه وخطابات تطبيليه. الطبقه الحاكمه الاوروبيه والاسبانيه بتحاول تبيع لشعبها وللعالم اننا المفروض نفتخر بالاستعمار والاستغلال والاستعباد بتاعهم. Eso es el rayadillo, la uniformidad de Filipinas y de Cuba. Iban con, no era lo mejor para el camuflaje, hay que decirlo, pero eran el uniforme muy vistoso que vestían nuestros oficiales y soldados en Cuba, Filipinas, Puerto Rico y las Carolinas, que eran las últimas colonias que perdimos. من ناحية تانية عندك التاريخ من الأسفل، تاريخنا من وجهة نظرنا إحنا مش هما. في أغنية لمانو تشاو وهو مغني فرنساوي أسباني ثوري فشخ والأقرب إلى قلبي، بتعرض خطاب حركة الساباتيستاس الثورية في المكسيك، بيوصفوا نفس الفترة دي من ساعة الاستعمار بليلة ال 500 سنة. Nuestra lucha es por la vida y el mal gobierno oferta muerte como futuro. Nuestra lucha es por la justicia y el mal gobierno se llena de criminales y asesinos. Nuestra lucha es por la paz y el mal gobierno anuncia guerra y destrucción. Techo, tierra, trabajo, pan, salud, educación, independencia, democracia, libertad. Estas fueron nuestras demandas en la larga noche de los 500 años. Estas son hoy nuestras exigencias. بلا حضارة بلا بلح. ده كله وصلنا لأكبر فرق ما بين الأغنياء والفقراء. كريدي سويس لسه مطلعين تقرير طازة من الفورد بيقول إن أقل من 1% من سكان العالم عندهم قرب نص ثروة العالم كله. أنا بجد كل حلقة بجيب إحصائية تكشف الفرق بين الأغنياء والفقراء، ألاقي الموضوع بقى أنيل من الحلقة اللي قبليها. احنا عايشين في أسوأ 50 سنة من أوحش 300 سنة في تاريخنا. طول ما احنا مكملين مع الرأسمالية الاستغلال هيزيد والتراكم هيعلى والاغتراب هيتوغل. ده غير ان الكوكب بيتدمر بسبب تغير المناخ. 100 شركة مسؤولة عن 71% من دمار البيئة لان ارباحهم بتيجي قبل بيئتنا. بس لازم يبيع لك الجو الضيق بتاع الشاليمو والكيس البلاستيك واعمل الصح وابدأ بنفسك والمشكلة فيك مش في الشركات. كل ده بيحصل قدام عينينا، بس المشكلة الأساسية ان الطبقة الحاكمة بتقلوظ التاريخ، بتحكي قصص حكام قال يعني كانوا بيمثلونا وهما كانوا بيفشخونا، يرسم لك الانسان على انه عنيف وعشوائي وخطير. التهور فينا بس النظام هدينا. هما اي نعم بيقلوظوا التاريخ، بس احنا اللي بنقرطس النظام. لبنان بتقرطس النظام الطائفي وسيطرة البنوك، العراق بتتحرر من الحكومة الفاسدة، الجزائر بتسقط حكم العسكر، شيلي بتقاوم صندوق النقد الدولي شخصيا، اكوادور بتحارب رفع الدعم، هونج كونج بتواجه بعبع الطبقة الحاكمة الصينية بنفسها، وكاتالونيا بتعارض ملك اسبانيا الاستعماري، واليونان والارجنتين وهايتي وغيرها. احنا بنكتب التاريخ. لو عجبك الكلام دلعني لايكات وشير، ولو مش عجبك تعالى في التعليقات نمسك في بعض للصبح، وخش على المصادر ولا تخرج قبل ان تقول سبحان الله. كان معكم شلبي، سلام يا ولاد البلد.